السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في قناه امينه بن. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الوصفه اللي هي كيك بالحامض، الكلاصاج ديال الحامض، واحد الكريمه اللي كتجي لذيذه. خليكم معايا ندوزو نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. كتجي ما شاء الله هشيشه، كنتمنى من البنات يجربوها. هذا هو الشكل ديالها، هانتوما معايا. هانتوما البنات، هاد الكيكه هادي غادي نقول لكم المقادير ديالها. عندي 3 ديال البيضات، مبشور ديال الحامضه يعني الليمون الحامض، عندي معلقه كبيره ديال الكوك، هذا اختياري لكن الدراري عندي كيبغيو فيه الكوك، 2 ديال الساشي الخميره، عندي معلقه كبيره ديال الكونفيتور ديال الليمون اولا المشماش اللي عندكم، عندي كاس ديال العنبه ديال الماء بارد، وكاس ديال الزيت النباتيه، عندي كاس ونصف ديال السكر، انا عابراه بالكاس ديال العنبه، قبيصه ديال الملح ضروري، وعندي هنا بين 250 غرام حتى 300 غرام ديال الطحين، يعني كنبداو ب 250 غرام ولا خصنا عاد كنزيدو الطحين. بعض المرات 250 غرام كتكفي. وهذا المول فاش غادي نستعملها. ندوزو ان شاء الله لطريقه التحضير. انا خديت الكاس الخلاط الكهربائي، غادي نفرغ البيض، كنزيدو عليه السكر، القبيصه ديال الملح، هذا القياس هذا، بسم الله. وكنخدم هذا البيض والسكر مزيان حتى كتذوب لينا سنيده، عاد كنزيد عليه الحليب. دابا انا غادي ندوز نطحنو، خليكم معايا. هنا البنات بعد ما ذابت ليا سنيده غادي نزيد دابا هذا الزيت، كنزيد الزيت وكنخدمهم مزيان، عاد كنضيف الكونفيتور ولو زاس ديال السيترون، ما كنزيدوش باش ما كيطلقش المروره، ما كنطحنوش معاه حتى كنزيدوه ملي كنخلطو مع الطحين. دابا غادي نضيف الماء، وغنضيف الكونفيتور، هذه اخر طحنه فاش غادي نطحنو، من بعد غادي نفرغوه فوق الدقيق. دابا منين طحناه غادي نفرغوه فوق الدقيق، وغادي نزيدو المبشور ديال الحامضه، نضيف الخميره ايضا. هي هاد الكيكه راه ساهله البنات وكتجي خفيفه. انا هنا زدت عاود الكوك. دابا غادي نخلط، غنخلط بالطريقه هذه، ما نبالغوش في الخلط لان الدقيق الا كثرنا عليه الخلط كيبقى يطلق الجلوتين وكتقل الكيكه. وحنا كنراقبوا الكثافه ديال الكيك. هي الكيك تيخصها تكون شويه الخليط ديالها ثقيل.
بهذه الطريقه هذه. هانتوما البنات شتي كيخلي لينا العلامه فوق السطح ديال الخليط. وجه الخليط كتبقى العلامه صافي. هذا هو القياس. يعني انا هنا دخلت لي 300 غرام صافي. دابا غادي ندوز باش نفرغها في المول. انا غنفرغها دابا في هذا المول. بالنسبه لهذا المول البنات واخا ثقيل الا دهناه بالزيت كتلصق بعض المرات الكيك، يعني ندهنوه من الاحسن بالزبده هكاك تنتفاداو نوقعوا في هذا المشكل. انا غنفرغها دابا. انا هنا فرغتها في المول. دابا غادي ندخلها للفران يكون مسخن من قبل واحد 5 دقائق تقريبا على 160. اللي عنده الفران ديال الضو بالفرفاره يمكن له يخدم الفرفاره ويشعل عليها من الفوق ومن التحت على درجه 160. واللي عنده الفران ديال الغاز يطيبها عادي تقريبا 160 180 وراه كتكون العافيه شاعله عليها غير من التحت. دابا غادي ندخلها في الفران ندوزو نتلاقاو ونشوفوا الشكل النهائي ديالها. هانتوما معايا البنات. انا غادي نحضر هنا واحد الكريمه اللي هي كتكون من كاس ديال الماء وكاس ديال العصير الحامض وواحد شويه ديال البرش ديال الليمون الحامض، وكنضيف عليها معلقه كبيره ونص ديال المايزينا او النشا وواحد 4 المعالق ديال السكر. انا غندير غير 3. المهم نتوما غتشوفوا على حسب الحلاوه اللي كتبغيو. انا غادي ندير هنا هذا نشا الذره انا درت الملعقه الاولى الثانيه الثالثه. دابا غادي نردو فوق البوطه باش يعقد وهو اللي غادي نسقيو به ان شاء الله الكيك من بعد ما تخرج من الفرن. نتلاقاو نشوفوا الكريمه كيفاش غتجي. هذا هو الشكل ديال الكيكه البنات بعد ما خرجناها من الفرن. دابا انا غادي نحاول نحيدها ونقلبها في واحد الطبسيل باش نديرو لها الكريمه. هذا البنات هو الشكل ديال الكريمه. كتجي ما ثقيلاش بزاف. هي اللي كنفرغوها دابا فوق الكيكه. هانتوما معايا تنشوفوا كيفاش غادي نزوقها ان شاء الله. ما كتجيش ثقيله بزاف وملي كنبغيو نصاوبها فوق البوطه ما كنحبسوش من التحرك هكا حتى كتعقد بهذا الشكل. هانتوما البنات هكا كتجي ما شاء الله طالعه ومحمره. وكندير واحد الاناء لتحت باش ملي نكبوا الكريمه عاد كنهزوها نحطها فوق طبق التقديم. كنزوقها بهذه الطريقه هذه. هاد الكريمه كتجي لذيذه ديال الحامض. كنتمنى من البنات ان شاء الله يجربوها. ماشي مشكل واخا تنفرغوا الكريمه وهي سخونه من بعد كتبرد عاد كنعاودوا لها لاكوش الثانيه نخليوها شويه تبرد عاد نزيدوا لها لاكوش الثانيه عاد نحطها في طبق التقديم. حنا البنات كنعاودوا لها لاكوش الثانيه. وكنخليوها حتى تقطر نهائيا ما تبقاش كتنزل لينا الكريمه عاد كنحطوها في طبق التقديم. وهذا البنات هو الشكل النهائي ديالها بعد ما درنا لها الكلاصاج وحطيناها في طبق التقديم. دابا غادي ندير لها واحد الرشيشه ديال اللوز
كنتمنى من البنات ان شاء الله تعجبهم هذه الكيكه ويجربوها ويخليو لي التعاليق ديالهم والاقتراحات ديالهم وحتى الانتقادات. راه كتجي هشيشه مع ديك النسمه ديال الحامض اللي فيها. هذا هو الشكل ديالها. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتشتركوا في القناه ديالي وتدعموني، وشكرا. الى وصفه مقبله باذن الله.